ألف مبروك مصطفى، رفيقك صار وضعه أحسن. يعني رح يعيش مو هيك؟ إن شاء الله رح يعيش. كتير منيح، الحمد لله، هيك ممتاز. تمام، كتير منيح. خد نفس. تمام، ما بدي تتعب حالك، ماشي؟ مؤشراتك صارت منيحة، بلشت تتحسن، وخلال فترة قصيرة رح تطلع. اتفقنا؟ هلأ رح يوجعك الجرح شوي، بس نحن عطيناك مسكنات ومضادات حيوية، ماشي؟ وشو ما لزمك احكي، نحن هون، بس حاول لا تتعب حالك مشان تطلع من هون. يلا سلامتك. لو سمحتوا لبرا، اطلعوا يلا رجاءً. ممكن تطلعي؟ رجاءً انتظري برا، يلا. هلأ قلي كيف حاسس؟ طيب كيف صرت؟ هلأ أنا مثل ما فهمت من الأطباء يلي راقبوا وضعك، أمورك عم تتحسن، لا تاكل هم. لا تخاف من شي، هذا مجرد شلل مؤقت، بيروح مع الوقت، أنت لا تشغل بالك، تمام؟ كل شي منيح. ما بدي وصيكي، خلي عينك عليه، خلينا على نفس نمط العلاج. تمام. محمد بيك، نحن بنعرف انك واحد من الواجهات المعروفة منيح بملاطيا، وبنفس الوقت بنعرف انك مقرب من عشيرة بيريتان، ولك تواصل مع زياد اللي احتمال يكون متورط بالقصة. إذا عن جد حابب انك تساعده لزياد، لازم تبلغ عنه وتسلمه للعدالة بأسرع وقت. أكيد فهمان عليك، بس زياد إنسان محترم، بعمره ما عمل هيك شغلات من قبل، وما بظن إنه له إيد بالقصة بنوب. وأنا مثلكم سيدي، بدي إنه زياد يبين بأسرع وقت، بركي بتنكشف هالقصص، وقد ما التهمة لابسته متأكد من براءته، لهيك بدي ساعدكم. نتمنى يا بيك. على قد ما بيطلع بإيدي. اتركه. بعدي دلال، زياد ناطرني، لازم روح. اتركه، لازم قله شي. دلال بعدي. اصحك تجي لهون بدون زياد، دير بالك تترك زياد لحاله، ولا ترجع لهون بلا زياد. بدون زياد آغا لا تجوا. اصحكن اصحكن. لا ترجعوا لهون بلا زياد. السيارة جاهزة. تمام، رح وصل زياد. زياد، نحن رايحين على المشفى. ما بعرف كيف بدكم ياني احضر الجنازة وانا بهالحالة. لك ما ضل شي ما صار فيني، بس ما حدا زارني لهلا، ولا حدا تذكرني بباقة ورد. مشوا زياد بدل ما تعملوا حفلة استقبال. الزلمة عم يصيع ولا على باله. تمام تمام، مفهوم، عراسي. هلا مفكرين يدفنوا سليمان ويعملوا له مراسم، بدهم ياني يكون موجود. اسمع لهالحكي، خسرت نظري وانعميت ولسه بدي افكر بسليمان. ولا يهمك، ما في مشكلة يا آغا، ما في داعي تفكر وتضايق حالك. أنا برأيي زياد متقصد يعمل هيك. كيف يعني متقصد؟ يعني لو كان بده كان قوصك بنص راسك، بس هو اختار يقوص عليك بطرف عينك. خلاص ولا بشرفي أنا ماني مطول أوصك براسك، ناقصني أغبياء. طالما نحن رح نضل متعاونين مع بعض يا محمود، روح أنت على هالجنازة وكون ممثل عني، هذا أحسن حل. ايه فكرة حلوة، هو الوحيد يلي قدر يفلت من زياد. ولك عبد الله، بس خليني اقوم من هون وساعتها رح فرجيك يا كلب كيف العالم تحكي مع شكور. حتى بجهنم بدي التقى فيكم. امتى بدي اخلص منكم؟ الظاهر الرصاصة اجت براسه لهيك انضرب مخه، بضل يقول سليمان هو اللي قوص عليه. علي بمحله، يلي قوص علي هو سليمان مو زياد. بس الشرطة مو هيك عم تقول يا سيد سعدو؟ يلي قوصك هو زياد. ما عندي سبب يخليني أكذب. يا ربي بس أعطيني الصبر، بدي دفعون ثمن هالشي. ما بقدر ارتاح إذا خليت دمه يروح هدر. أستغفر الله. ضمادات. خدوا المواد لو سمحتوا، خلصنا منها. حالتك أحسن، الحمد لله على السلامة. الحمد لله على السلامة. عفواً، كيف صارت المريضة؟ اليوم صارت أحسن بكتير، عم تتحسن. فينا نفوت نشوفها؟ فيكن تفوتوا بس لدقيقة واحدة. تمام. تمام، شكراً. الله يسلمك. مرحبا ست ريحان. الكل مفكر إنه زياد اللي قوصك، وأنتي عم تقولي سليمان مو زياد. أنا حكيت كل شي للشرطة، ما عندي فكرة أبداً، بس متأكدة من شي واحد بس. طيب ليش؟ زياد ما عملها، وقلت للشرطة. بالأول سليمان قوص على سعده، بعدين قوص علي. شو هاد؟ انتو مين سمح لكم تفوتوا لهون؟ اطلعوا لبرا، يلا اطلعوا. لحظة إذا بتريد. نلعوا لبرا، اطلعوا لبرا، ما بتحترموا حدا. يلا. ليكو هونيك. تمام إبراهيم. زياد. زياد. بويراس، وينو زياد يا بويراس؟ حبيبي وينو زياد؟ قلي وينو؟ وين راح بطلي؟ زياد. فكرت صار لك شي. البقية بحياتك. قلت لك من قبل، وجعي هاد ما رح يخلص. طريقي عتم، طريقي بشع، كله ضباب. لهيك قلت لك ما بدي نكون سوا. انت ما صدقتيني، لهيك هلأ قليلي بعد كل شي صار شو ناطرة مني لسه؟ شو متأملة مني؟ حبك لإلي بشو فادك؟ حبك لإلي قتلك. روحي. نحن مو لبعض، هن دمروا لنا سعادتنا وقدروا يفرقونا عن بعضنا. روحي خلص، اتركيني، حرريني من هالحب. ما رح تشوفي الخير معي بعد كل يلي صار. لا تتوقعي مني شي. ما حدا رحمنا يا جوري، ما عطونا فرصة لنعيش سوا. شو كانوا بيخسروا لو تركونا؟ هلأ إذا كنتي بتحبيني وإذا بتعزيه لزياد، بس إلي طلب أخير منك، لأنه يمكن أرجع ويمكن ما أرجع. اتركيني وروحي، يلا روحي. روحي يلا. زياد لا تتركني. تركتك من زمان. قسم من العشاير رح يجي على المشفى، والباقي رح يقوموا بالجنازة. ما عم يجي زياد؟ والله أنا ما فهمت شي بصراحة. حاسة الناس هون شغلتهم الكذب. معك حق، أصلاً ماضيهم معروف إذا انتبهتي، مع إنه كلهم عم يتداووا بنفس المشفى، بس غريب كيف كل واحد بيحكي شكل. لاحظي مثلاً سعدة والمحامية ريحان قالوا إنه مو زياد اللي قوص عليهم، شكور وعبد الله مصرين إنه زياد اللي قوص على الكل. طيب لنفرض إنه سليمان هو اللي قوص سعدة والمحامية، طيب مين قوص على سليمان؟ هاد هو اللغز. مستحيل يكون سعدو، لأنه هن لاقوا سليمان مقتول ومزتوت بالقناة اللي جنب المسبح. شو يعني؟ ما يعني شي هلأ. أول شي خلينا نشوف الأفلام، بلكي وقتها منقدر نوصل لطرف الخيط ونمسكه. يلا هلأ بلش شغلنا الحقيقي. طيب خلونا نكون صريحين، الأخبار يلي عم نكتبها نفسها تقريباً. إذا ما حافظنا على سرية مهنتنا وأخلاقنا، على الأقل ما نكذب على بعض، ما هيك؟ هالصور يلي بإيدك بتعطي مصداقية أكثر. انتو ساعدونا لنحكي الحقيقة. سيد علي، أنا ما بقدر أحكي شي على حسن ضيافتك إلنا. أكيد مبادئنا وحدة ومنحب نشتغل كل شي على أصوله. كنا مع بعضنا بهالقصة. بصراحة أنا ما شفت منك غير كل خير، وأنا بتمنى أني أتعاون معك. بدي تظهر الحقيقة وتنكشف هالقصة وكل العالم تعرف. هذا اللي عندي. أكيد. تصبحوا على خير. بخير. الله معكم. هالبنت معها كتير أدلة، بس غريب ليش عم تخبيها؟ خلينا نمشي. مرحبا. مرحبا. أهلين. وين الصور؟ جاهزة، تفضلي. ليكو هذا شكور، قوصوا على شكور قدام عيوننا. شوف مو واضحة، بيتوضحوا أكتر؟ ليكي زياد، هاد زياد، ليكو بالصورة. صح، فيك تقرب الصورة؟ قربها أكتر لسه. وهي السلاح بإيده. هالصور يا رح توصلك على حبل المشنقة يا أما بتطلعك براءة يا زياد. يعطيكم العافية. في واحد أخذ الفيلم. أي فيلم؟ ما بعرف. قل شو عطيته؟ هالصور شايفينها من قبل، غيرها، ما في شي جديد. افتح افتح، شو هاد؟ والله ما في غير صور قطط وكلاب، في حصان كمان. علي ليكون حصان زياد. صح، بس وينه زياد؟ ما مبين. هدول كلهم؟ ما في غيرهم. والله هدول شكلهم ضحكوا عليك. خلينا نشوف هالصور على رواق. وأنا كتير عندي فضول. أنا ماني غلطانة. رح نتواجه يا زياد. لازم نكون أول صحفية بتلتقي بزياد. وأخيراً لقينا له بطل الحكاية. فهمت يا معلم. لا تشغل بالك، ما رح نحكي لحدا عن صور زياد قبل ما توصل. طيب تمام، بشوفك أكيد. شفتي مثل ما كنت عم قلك، هو بده يانا نخبي الصور هلأ. طيب. أوه لازم جهز حالي بسرعة وروح على جنازة دريجان، بعدها بنلتقي أنا وأنتي بجنازة سليمان، اتفقنا؟ اتفقنا. تمام. الله يرحمه. الله يرحمه، رحمة الله عليه. لا حول ولا قوة. الله يرحم الجميع، لا حول ولا قوة إلا بالله. يا ضيعانك يا سوزان. اي والله، اي والله يا ضيعانك. لا حول ولا قوة. يلا على مهلكم يا جماعة، على مهلكم شوي شوي. نزلوا على مهلكم يا شباب، على مهلك، نزل على مهلك. انتبهوا يا شباب. لا حول ولا قوة. يلا هاتوا هاتوا. على مهلك يا. امسكوا منيح. يلا. ايه طول. ديروا بالكم ليوقع. يلا هيك من تحت انا. احملوا منيح. مشي الحال، يلا مشي يا جماعة. يلا يا شباب. على مهلك على مهلك. تمام تمام، مشي الحال. مشي الحال. تمام. الله يرحمه. رحمة الله عليه. يرحمه. اجروا يا شباب، لكم اجر وثواب، اجروا معنا. ترحموا يا الله جماعة، يرحمه. ترحموا. سبحان الباقي على الدوام. لا حول ولا قوة إلا بالله. الله يرحمه. الله يرحمه. الله يرحمك يا كلنا على هذا الطريق. الله يرحمه. اي والله الله يرحمه. يلا يا شباب اجروا معنا. يلا يا جماعة اجروا. احملوا منيح. شيل شيل. ريحوا بعض. الله يرحمه. الله يرحمه. يلا يا شباب. رحمة الله عليه. الكل يساعد إذا بتريدوا. الله يرحم الجميع ويجعل مثواهم الجنة. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. الله يصبر أهلهم كلهم. آمين. ويرحمهم جميعا. رحموا على الأموات يا جماعة. الله يرحمك يا سوزان، الله يرحمك يا سوزان، الله يرحمك. الله يصبر. الله يرحمك يا سوزان. والله يرحمهم ويجعل مثواهم الجنة. الله يرحمك. الله يرحمك. طولي بالك يا أختي، طولي بالك. الله يرحمكم جميعا ويجعل مثواكم الجنة. الله يرحمه. الله يرحمه. رحمة الله لا عليه. حول ولا قوة. الله يرحم الجميع. لا حول ولا قوة إلا بالله. عنك يا سوزان. اي والله. اي والله يا ضيعاني. يلا على مهلكم يا شباب. على مهلك. على مهلكم يا شباب. على مهلك، نزل على مهلك. انتبهوا يا شباب. يلا هاتوا هاتوا. على مهلك يا. امسكوا منيح. ديروا بالكم ليوقع. هيك من تحت انا. احملوا منيح. يلا يا شباب. على مهلك على مهلك. تمام تمام. الله يرحمه. رحمة الله عليه. اجروا يا شباب. لكم اجر وثواب، اجروا معنا. ترحموا يا الله يرحمه. ترحموا. سبحان الباقي على الدوام. الله يرحمك يا شباب. الله يرحمه. اي والله. ضيعانا. يلا يا شباب اجروا معنا. احملوا منيح. ريحوا بعض. يلا يا شباب. رحمة الله عليه. الكل يساعد يا حبيبة قلبي. الله يرحم الجميع ويجعل مثواهم الجنة. لا إله إلا الله. Merhumların ruhuna El Fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين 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 آمين. آمين. أنا علي شير ديرجان. عشيرة ديرجان رح تكون مستقبلها كبير ومشرق مثل ماضيها تماماً، مثل ما التزم الحاج علي بعادات أجدادنا، وأنا بوعدكن التزم بتعليمات أبي القديمة وصون العشيرة وأحميها. لازم رفقاتنا وأعدائنا يعرفوا إنه طريقنا طريق الحق، وتأكدوا إنه يلي بيمشي بطريق الحق بيكسب. كونوا واثقين، نحن هيك أقوى وتاريخنا كله معروف. ما رح نسكت عن الحق يا زياد آغا. ليك علي شير، كلامك على العين والراس، بس بدي إياك تضل هيك صبور وشجاع وكلمتك على الحق. كمان لازم تعرف شغلة، ما بيصير تتراجع عن كلمتك. سامح وكون كريم وما تكذب، لا تتسرع ولا تاخد قرار بلا تفكير. إذا ما تحكمت بغضبك وقتها رح تحرق حالك. الجهل مثل الفقر، بيقتل صاحبه وبيعميه. الرجال بيتميز بأخلاقه ومبادئه. لا تنسى 3 شغلات ما فيها رجعة: كلامك، رصاصة الطايشة، وعمرك اللي راح. نام بسلام، نام بسلام علي شير، نام بسلام، نام بسلام. خالي، بترجاكن لا تاخدوا خالي. خالي، ولا مرة قعدت معي أو حكينا حديث طبيعي، دايماً بتخليني انقهر. بتعرف شو بحس؟ أحياناً بحس حالي غريبة عنك. أنت معقول ما بتأمن لأختك؟ ما بتوثق فيني؟ بيتي وحياتي عم يخربوا، عرفات كمان ضايع كتير. وقف هالمسخرة، لازم تتصرف وتحط حد لكل هالحكي والعلاك اللي انحكى. ما فيني أتحمل، ورجاءً ما بدي حدا يناقشني بالقصة، حتى أنت، لأنك لهلأ ما بتعرفني. أنت أطيب حدا، معقول أنا ما بعرفك؟ أنت منيحة؟ منيحة. اسمعيني، نحن ما عملنا لك عرس، بس إذا كان بدك برجع بعمل لك عرس على كيف كيفك. المهم عندي شوفك مبسوطة ومرتاحة. ما بدي تعمل لي عرس، ما بدي غير سلامتك. بس لازم ترجعي لعائلتك، كل الضيعة ناطرتك هلأ، اشتقنا لك، وأنا بإيدي بدي طعميكي وشربك. ماشي، بس عندي شرط صغير بدي تنفذه. لك زياد، أنا قلت له للحجي تحضيرات عرسك علي. يلا بدي أفرح فيك وشوفك عريس. مين ضل هون؟ قلي مين ضل هون غيرك انت؟ شو ناطر لسه؟ قلي شو ناطر؟ وانت روح الحقن يلا. مين رح يضل يا زياد؟ معقول هدوك الخونة ينفضوا بريشون؟ زياد تحرك، روح وخد حقك يا زياد. انت زياد الحر، زياد الشهم، خليهم يعرفوا زياد. وقف، المحامية ريحان نايمة بالجهة الثانية. أستاذتنا، لا تفكري حالك خلصتي، بس تهدى الأمور وتروق رح أفضلك. من اليوم ورايح رح حاسب كل واحد على تخبيصاته. لهداك الوقت أكيد أنا بكون تحسنت، لا تخاف. أنا رح أحط لها خطة جهنمية مشان يوقع زياد ونمسكه. عبد الله، لا تخلي خلاقي تطلع. ليش بقى أنا شو حكيت يا آغا؟ أنا إيدك اليمين ودايما بصفك، دائما معك أنا يا آغا، شو ما بتطلب بقلك شبيك لبيك. خود تفرج، هي محمود موجود هون. أهلا وسهلا يا محمود آغا. أهلين فيك. هلا ارتاح بالي، وأخيرا شكور آغا تحسن. تسلم تسلم، أنقرة ناطرته. سعدو سعدو، خلونا نفوت بالموضوع، لازم أخوك يعرف كل شي. خلص بعدين بنحكي بهالمواضيع محمود. لا، ما عاد في داعي نخبي أكتر من هيك، بدنا نحكي وسعدو رح يسمع. زياد ما رح ينسى يلي صار أبداً. يعني فكرك أنا فيني أنساه؟ لك كان رح يقتل أخي وحاول يقتلني أنا كمان، وكل شي صار بحسابه. زياد ما قوص علي. اسمع، انت شو صار لك معلق الشريط عندك من امبارح؟ زياد اللي قوصك، خلي الكل يقتنعوا بهالحكي. وانت قوصت على زياد. شو راحوا؟ ايه راحوا. سعدو، ليك الدم بلش يغلي بعروقي. يكون بعلمك أنا ما رح أسكت، من هلأ لأخلص من زياد ما رح خلي ولا واحد من عشيرة ديريجان عايش على هالأرض. رح آخذ بتاري. خدني على غرفتي يا سعيد. أمرك. لمشاهدة المزيد من الحلقات لا تنسى الاشتراك بقناتنا وتفعيل زر الجرس.